السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تنظيف دهان العربية من أي حاجة عليه، صمغ بقى، لزق، دبل فيس، أي حاجة عاوز تشيلها ما تفكرش إن أنت تشيلها بالتنر. الفيديو ده للصناعية وأصحاب العربيات، للاتنين، وبالأخص الصناعية. يمكن لو صاحب العربية عمل حاجة وحصل حاجة في العربية أو حاجة، هي عربيته محدش هيسأله فيها. لكن لو فني فكر إن هو يشيل حاجة زي كده للزبون او العميل، ممكن لا قدر الله تفوش او البويه يحصل لها حاجه تقشر نتيجه القطنه ام تنر. فبلاش القطنه ام تنر. ليه؟ مكان زي ده ممكن يكون معمول فيه مرمى تحت اللزق اللي احنا شايفينه ده. في ناس بتجيب اللزق ده وتبدا ان هي تلزق الاكسدام في الفانوس وكلام من ده. قطنة مطهر، شايفين المطهر اللي بنطهر بيه العربية ده؟ هو ده المطهر اللي احنا بنشيل بيه الحاجات دي. بتبدأ اللي انت كده هون تسيح الصمغ او اللي هو اللزق ده، تبدأ تشيله. بص، ورقة كرتون اهو يطلع معاك زي ما احنا شايفين كده بكل سهولة. وممكن من غير ورقة كرتون، لو انت قعدت بقطنة بالمطهر دي تمشيها كده على الصمغ ده دقيقتين تلاتة كده هينزل معاك. ما تفكرش تعمل بقطنه بتنر. القطنه ام تنر لو معمول هنا مرمى او الدهان ده ضعيف مش واخد سخن كفايه، هتلاقيه فوش معاك وبدا الدهان ده يتشال من مكانه. نفس الكلام هنا على الفانوس، احيانا بتكون في فوانيس تعبانه، بتكون مرشوشه بردك ورنيش او حاجه، تيجي القطنه ام تنر تلاقيها عملت لك في قلب الفانوس كده كتكاته كده، وتلاقي الدهان او الورنيش اللي عليه حصل فيه مشكله. وممكن يكون في نص اصلي بتاع يعني مش شريك جديد او حاجه، بيكون المواد اللي متصنع منها ما بتستحملش القطن المطهر. القطن ام مطهر دي اللي هو الديجريزر ده، دي ما بتاثرش على الدهان في حاجه. حتى لو انت سبت القطن ام مطهر دي، المطهر الخاص بالعربيات ده معمول بيطهروا بيه العربيات زي ما احنا شايفين في الكابينه، ولا بيشيل فيلر ولا بيأثر على اي حاجه، ما بيأثرش على الدهان. سولفنت، لكن مش مضر بطبقه الدهان. حتى لو سبته ساعة ساعتين بيته لتاني يوم، ولكن ما تجيبش نوع مطهر تعبان وتقول انا هسيبه او حاجة. لا، تكون عارف ان هو نوع مطهر كويس. يعني شركات البويات، كل شركة بويات اللي احنا عارفينها، كابسي، ميدو، سيكنز، جلازوريت، مش عارف ايه، شركات البويات دي كلها بتكون عاملة حاجة اسمها مطهر بيطهروا بيه العربيات. دي باغة معانا بنبدأ نشيل كده اهو، وانت ما تحتاجش اصلا الباغة. يعني ما ننصحكش انك تعمل بالباغة او الكلام ده كله، ده بس ايه، تجربة كده بس. هو انت لو قعدت تدعك بالقطنة كده اهو هيتشال معاك بسهولة جدا، مفيش اي مشاكل. تدوس كده دوسه واتنين كده يتشال معاك. ان شاء الله هنعمل فيديو بخصوص ان في ناس بتجيب تيجي احيانا تلزق المرايه، تلزق فانوس، غماز، مش عارف ايه، يبدا الامير ده او الصمغ ده يبدا ينقط حوالين منها وما بيعرفوش يشيلوه، اضطر هم بيشيلوه بجراحه في الدهان. ان شاء الله هنوريكم فيديو عملي ازاي نشيل الامير ده لو نزل على الدهان بتاع العربيه. لكن دلوقتي الفيديو ده مهم جدا لكل فني وكل صاحب عربيه. ما تفكرش ان انت تشيل باي مواد. يعني ممكن البنزين ماشي او الجاز يكون حنينين شويه عن التنر، اما القطنه ام تنر دي بلاش، بدل ما لا قدر الله يكون الدهان ضعيف يفوش معاك وتلاقي نفسك يعني الموضوع معاك. وزي ما احنا شايفين كده الحمد لله اتشال مفيش اي حاجه. علبه مطهر، اي بياع بيات قول له انا عايز ب5 جنيه ب10 جنيه مطهر، علبه مطهر، وتخليها معاك اي ظرف زي كده هو هتنفع. نفس الكلام للفني اهو. احيانا المكان ده بيكون فيه هنا قطنه، بيكون فيه ناس بتعمل بامير، تلاقي الامير نزل هنا. ان شاء الله هنعمل له فيديو لوحده ونسيبه في التعليق المثبت. يا ريت اعجاب حلو كده على الفيديو يا رجاله، وتعليق جميل. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.